السلام عليكم بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد والدينا الأمجاد أساتذتنا الشرفاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكل سرور وفرح أقوم أمامكم وألقي كلمة أو كلمتين عن الصبر وجزاء الصابرين فأولا وقبل كل شيء نقول كان النبي صلى الله عليه وسلم صابرا وكان صحابته كلهم صابرين الصبر شعار المؤمن وسلاحه أحبائي إن الله مع الصابرين الجنة للصابرين والشاكرين علمنا نبينا الحبيب الصبر نصف الإيمان يا أخوتي نحن في الدنيا في العالم في الخير والشر في الفرح والحزن في الفوز والآفات في السراء والضراء فيؤتي الله الصبر عند الشر والآفات سلاح المؤمن كما يشكر عند الخير والسراء فيؤتي الله للصابرين والشاكرين عطاء غير ممنون لذا قال النبي صلى الله عليه وسلم عجبا للأمر المؤمن إن أمره كله له خير أخيرا شكري لكل من كان معي جمعنا الله في جنة النعيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.